السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم من جديد في فيديو جديد. اليوم بغيت نشارك معكم واحد mini madeleine اللي كيجي بصراحة رائع، نحضروه للكبار والصغار، يعني مكونات جد سهلة اللي متوفرة عندنا في كل بيت. قبل ما نعطيكم المقادير كنرحب دائما بالناس اللي معايا في القناة، كنرحب دائما بالناس الجدد ولا اول مرة كيشوف القناة ديالي. نتمنى ما تنساوش تابوناو وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل ما هو جديد، وما تنساونيش بال like ديالكم فضلا وليس امرا، واخا ما كنلقاش واحد التفاعل. بالنسبة للمكونات غنحتاج مكونات جد سهلة اللي كما قلت لكم متوفرة في كل بيت، ونعاود نخليكم مقادير في صندوق الوصف. اول حاجة غادي نحتاجو بيضة كاملة، عندي بيضة كاملة، رشيشه الملحة، واحد الفانيليا، غادي نحتاج واحد كاس ديال السكر سنيده، نص كاس ديال الزيت، كاس ديال الحليب، وغادي نحتاجو خمارة ما يعادل 8 غرام، واحد جوج كؤوس ديال الدقيق ما يعادل 200 غرام. صافي هادو هما المكونات. صافي غادي نخدم مزيان ديك البيضة مع رشيشه الملحة، وغادي نضيف المقادير الاخرى. غير تبعوا معايا مرحلة بمرحلة. بصراحة ال madeleine كيجي خفيف ونحضروه لل goûter او الوليدات. صافي هنا كما شفتوا بعد ما خدمت البيض مع رشيشه الملحة غادي نضيف واحد الكاس ديال السكر سنيده اللي عبرته بكاس ديال العنبه، صافي هنا من بعد ما خدمنا السنيده مع البيض، ضفت كاس نص كاس ديال زيت المائدة، غادي نضيف كاس ديال الحليب. صافي غادي نخلط المكونات الاخرى، غادي يبقى لي غير الدقيق والخميره. صافي هنا بعد ما ضفنا جوج كؤوس ديال الدقيق والخميره، صافي غادي نعاود نخلط الخليط ديالي. انا غادي هاد madeleine غادي نديرو على نديرو جوج الاشكال، نديرو بالشكلاط ونديرو يعني madeleine بيض. صافي هنا خديت هاد les moules على هاد الشكل ديال السيليكون، يعني ممكن نديرو اي les moules عندكم، ولكن هاد les moules كيجيو سالين، يعني ما كيلصقوش لينا les mini madeleines ديالنا، يعني ما كندهنوهم لا بزيت لا بزبده. صافي هنا كنبدا نعاود نخلط الخليط ديالي. صافي هنا كنبدا نفرغ الخليط ديالي في هاد les moules، ما نعمروش les moules ديالنا باش ما يفيضوش لينا. صافي هنا من بعد ما عمرت les moules ديالي كما شفتوا، النصف الاخر زدت عليه شوية ديال الشوكولاط بودر، وهذا ضفت عليه الشوكولاط دايب. صافي هنا غادي نديرو في الفران على درجه 200 درجه، يعني ياخذوا لي واحد 20 دقيقة. بقاو معايا حتى تشوفوا الشكل النهائي ديال les mini madeleines. هنا من بعد ما طابوا لي راه باقيين سخونين، نتوما كيف كتشوفوا كيجي الشكل ديالهم على هذا الشكل، راه باقيين سخونين، غادي نخليهم حتى يبردوا وعاد نحيدوهم ونقدموهم بالصحة والراحة. صافي هنا من بعد ما حيدنا les mini madeleines من les moules ديالهم، صافي هذا هو الشكل النهائي ديال les mini madeleines اللي شاركت معكم. كنتمنى تجربوه من الاعجاب ديالكم. الا عجبكم la vidéo ديالي ما تبخلوش عليا ب like وتشجيع و partage مع الاصدقاء والاحباب باش تعاون الفائدة وباش تشجعوني باش نزيد ننزل المزيد من الوصفات معكم ان شاء الله.